سلام، اليوم غنشارك معكم بغرير الشهده وبلا ما يخمر، كيجي اكثر من رائع وكله متقب وناجح معاك من اول مره. شوفوا معايا، راه الطريقة ساهله، تبعوا غير المراحل واحترموا المقادير. Alors في le bol كندير 3 كيسان ديال السميده الرقيقه، راه كنديرو حتى بالفينو، يعني نفس المقادير. كندير نصف معلقه ديال الملحه، معلقه كبيرة ديال الخميره حبيبات، وربعه كيسان ديال الماء. الا كنتو غديروا الفينو غديروا نفس المقادير، يعني كتعبروا بالكاس اللي كتعبروا به السميده كتعبروا به الماء وصافي. كنخلطوا بال fouet على هذا الشكل هذا. الماء خصو يكون طالع واحد شوية على السميده كيف ما كتشوفوا في la vidéo. كنطحنوا المرة الاولى مزيان لمدة 4 دقائق حتى 5 دقائق هكا. من بعد كنضيف جوج خمارات حمر من فئة 8 غرام وكنطحنو مزيان لمدة ديال 3 دقائق حتى 4 دقائق حتى كنحصلوا على فقاعات على هذا الشكل هذا. القوام ديالنا كيكون على هذا الشكل هذا، ماشي خفيف ماشي ثقيل. كناخذ المقله الخاصة بالبغرير وما تحزروه ما والو، كيف قلت لكم سابقا كندوز نطيبو نيشان. كندير شوية ديال الخليط في المقله ديال.